رجعنا لكم مرة ثانية أعزائي المشاهدين على الهواء مباشرة، ومعانا طبعا ضيفنا الكريم والدائم أشرف الهليتي. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. النهارده أشرف عامل لنا فطاير لبنانية ولا فطاير عادية؟ شامية لبنانية يعني. ماشي، بس هتبقى حاجة لذيذة كده. طيب هتعمل لنا إيه بقى؟ هنعمل فطاير بالجبنة، وهنعملها بالزيتون، وهنعملها بالجبنة، وهنعمل مناقيش. مش زعتر دي ولا إيه؟ زعتر. ماشي أوكي. عشان بس ما انساش، في زعتر بيتباع عند العطار، انت ممكن تجيبيه وتضربيه وتحط عليه زيت زيتون وكده، وفي زعتر لبناني بيتباع في السوبر ماركت جاهز، تاخديه وتشتغلي بيه على طول. على فكرة ده لسه نازل جديد، ما كانش قبل كده موجود في مصر. طعمه لذيذ يعني. هو ده بس انت حاطط عليه زيت زيتون. حاطط عليه زيت زيتون. اوكي ماشي. هنبدا نعمل العجينه بتاعتنا بتاعت اللي هنعمل منها الزعتر، اللي هنعمل منها المناقيش، وهنعمل منها الفطائر. هي عجينه واحده هنبدا نعملها مع بعضينا. احنا قسطنا الكميه، يعني نص كيلو الدقيق هياخد حوالي 250 مللي ميه. اوكي، وانت هتقسطي بقى، يعني انت لو كيلو هياخد 500 مللي، لو كيلو دقيق ماشي هياخد 500 مللي. واحنا حابين نعجن حاجات قليله كده عشان خاطر يبقى في متناول ست البيت، اللي هي تقدر تعجن العجين بتاعها بدون حتى مضرب، بيبقى سهل عليها. يعني لما تبقى كتير قوي الاسره هتعجن نص كيلو او كيلو بالكتير. ماشي. فاحنا معانا هنا حوالي 250. يعني قد ايه كوبايه مثلا ولا كوبايه ونص؟ لا، النص كيلو الدقيق هياخد 250، يعني الكوبايه الهايبول ديت هياخد منها واحده. فاحنا قسطنا الكميه، احنا كده كده اوريدي عاملين عجينه وسايبينها تهدى وتريح، بحيث ان احنا نقدر نشكلها ونعملها عشان تبقى سهله معانا. طيب قبل البرنامج هنبدا نعمل العجينه برده، قدامكم خطوه خطوه عشان تبقى كل الشغل بتاعنا ظاهر قدام ست البيت. على ميه بيت. هنحط ميه شويه تكون سنه دافيه يعني. ماشي. وشويه على الهواء دلوقتي عموما، وشويه من زيت الزيتون. ماشي. ومعانا ذره سكر. وهناخد ذره من الملح. وهنبدا نقلبها شويه، الميه تكون دافيه شويه عشان خاطر الخميره تشتغل. وبعد كده هنحط معانا باكت من الخميره، في باكت كده صغير بيتباع في السوبر ماركت، خميره فوريه. اوكي. وبعد كده هنبدا ننزل بالدقيق. عجينه سهله خالص يا جماعه، مش هتتعبنا، وفي اي حد ممكن طفل صغير يعملها صغيره. مقدرنا على الهواء دلوقتي. هي دي العجينه. اوكي. لو مشيتي بالمقادير العجينه هتطلع معاكي، يعني بصي مظبوطه معاكي 100. اوكي. وانا حابب ان انا اعجن بايديا كده، لان مش كل في البيت في عجان او في مضرب، وبصراحه المضارب او العجانات كبيره قوي، يعني ساعتها بتبقى 5 لتر و6 لتر، فاحنا هنعمل بالكميه دي كلها. اوكي. فاحنا حابين نعجن الكميه البسيطه اللي هي هتأدي اسرتنا 4 أو 5 افراد او 6 افراد، مش هنعجن اكتر من كيلو. اوكي. كده العجينه بتاعتنا بدات تتجانس معانا. اللي هنعمل منها المناقيش، وهنعمل منها فطاير الجبنه والزيتون. حابين نعملها بالهوت دوج، حابين نعملها بالكولد كات، اي كان نوع، تركي، بسبيف، لانشون، ممكن نقدر نحشيها. وهوريكي دلوقتي ازاي نقدر نحشي الفطاير بتاعتنا. كده العجينه زي ما انت شايفه اهيت، المقادير بتاعتي طلعت مظبوطه، طلعت معايا عجينه متماسكه. اوكي. ملمسها ناعم وفيها عرق شويه، هتدينا العرق ده اكتر لما نسيبها تريح في درجه حراره المطبخ مش اقل من تلت ساعه. اوكي. ادي العجينه بتاعتنا اهي خلصت خالص، وانا مجهز واحده ثانيه عشان خاطر وقت متخمره اصلا. متخمره وجاهزه. لا بتحطها قد ايه يا اشرف؟ في درجه حراره الغرفه العاديه. مده قد ايه؟ المده مش اقل من تلت ساعه. عشان تريح معانا وتبقى العجينه مظبوطه. اوكي. اهي
اوكي. وهنبدأ نقسط العجينة بتاعتنا حوالي 50 جرام من القطعة. نفس الكمية اللي انت عملتها؟ حاسة ان دي لا دي اكبر شوية، بس انا مقسط هنا العجينة. اوكي ماشي. وهنبدأ ناخد حوالي 50 جرام من العجينة تقريبا، منزودش عن كده عشان ناخد الشكل اللي احنا عايزينه. اوكي الشكل ده نقسط العجينة اللي هنطلع منها الفطائر اللي بالجبنة وبالزيتون. على فكرة شهية قوي، ممكن لو اطفالنا زهقوا من السندوتشات ممكن نعملها لهم ونحطها لهم في علبة تيك اواي ونديها لهم في المدرسة، بتبقى لذيذة. بنعملها دلوقتي عشان خاطر برضو حبايبنا يستفيدوا منها ويعملوها لأطفالهم ولحبايبهم. ايه نبدأ نقسط العجينة كده 50 جرام زي ما بقول. وهنبدأ بقى هنعملها فطائر بالزيتون او بالجبنة، او ممكن برضو نحشيها فراخ على حسب ما انت عايزة. اوكي. شكلها بيبقى المدور اللي عامل كده ده ولا حاجة تانية؟ لا هي هتبقى مدورة وهتبقى مثلثة وهتبقى ريز. اوكي شكل مختلف. ونبدأ ايه، شايفة زي ما انت شايفة كده العجينة متماسكة. ايوه اساعدك بقى. ماشي. ونبدأ نكور العجين بالشكل ده. يعني احنا شايفين بسم الله ما شاء الله نص كيلو. ايوه نص كيلو عمل لنا كمية لا بأس بها، يعني كمية كبيرة تكفي مثلا 4 أو 5. عارفة ان انا استاذة يعني مش اشرب بس. معلش اشرب. نبدأ نكور العجين كده، ممكن نكور الاثنين مع بعض. انت بتنافسني بقى. لا انا اسرع طبعا. اشرب تعرف تعمل الحركة دي اساسا ولا لا؟ لا دي صعبة قوي. دي احنا هنا سريع. لا بس صعبة، اعترف ما تقدرش. نبدأ نكورها كده اهوت العجينة. بعد ما ريحت العجينة حاسس ان هي يعني ايه بقت كويسة في ايدي. اوكي ماشي. وهنبدأ ايه، زيت بقى ماليش دعوة انا بقى. زيت صعب. وهنبدأ نفرد العجينة كده بالشكل ده. بص العجينة ريحت معانا بقت ايه شكلها ايه جميل قوي يعني. دي اللي انا عملتها على فكرة. ماشي. دي هنعمل منها المناقيش وهنعمل منها الفطائر. اوكي ماشي. وهنبدأ نفردها كده اهو. قدامنا 6 دقايق يا اشرف. 6 دقايق. احنا هنوري، احنا جاهزين كده اهو باللي احنا عاملينه. بس طريقة هنوريكم الطريقة ايه. فاحنا معانا كذا صنف، فهنعمل كذا صنف من الفطائر ديت، ولذيذة وما بتاخدش وقت. ودرجة حرارة الفرن يعني حوالي 180 وتحطيها في نص الفرن. هتطلع بنتيجة يعني من تحت بيورا في النص. خلينا في النص. النار من فوق ولا من تحت؟ لا النار من تحت عادي. من تحت. اوكي. النار من تحت عادي في درجة حرارة 180 هتطلع بنتيجة هايلة وهتطلع لونها الذهبي اللي احنا عايزينه. والعجينة سهلة زي ما احنا شايفين وبتتفرد معانا بسلاسة اهي. اوكي. وهنبدأ بقى هنعمل زيتونية، هنحشيها زيتونية وهنحشيها زيتونية زيتون. وهنبدأ نحشيها. نسيت انت اللبنة. نسيت انت اللبنة. اللبنة على فكرة برضه ممكن نبقى نعملها المرة الجاية باللبنة. هي دي العجينة ديت ممكن تعمل لها صوص زبادي وتتحشي من جوه لحمة مفرومة وتتسلق. دلوقتي هنبدأ نحشي؟ هنبدأ نحشي. اوكي. معانا جبنة دي فيتا تشيز. اوكي. وعشان نخلي طعم الجبنة قوي شوية هنحط معاها جبنة مثلثات عشان نخلي التيست ايه اطفالنا يحبوه. واحنا عارفين طول ما هي الحاجة فيها فول كريم شوية هتساعدنا. هنبدأ نخلطها كده مع بعض، ولا هناخد ملح ولا هناخد اي حاجة. الملح فيها نسبة ملح. ايوه بالظبط كده. وبعد كده هناخد شوية من النعناع، ده اللي هيعلي التيست بتاعنا معانا برضو. اوكي. شويه من النعناع كده المفروم الفريش. اوكي.
اوكي. وبعدين نحطهم على الجبنه. ماشي. ونبدا نضربها كويس. كده الجبنه المثلثات والجبنه الفته تشيز جاهزه معانا. اوكي ماشي. وهنبدا نعمل شويه حشوه صغيره من الزيتون، هنوريك ازاي برضو. ده زيتون مخلي وبتقطعه؟ زيتون مخلي وبنقطعه سلايز، نقطعه قطع صغيره بالمواز، نقطعه زي ما احنا عايزين. هو تيسته هيبقى هايل قوي. اوكي. طماطم وزيتون، ناخد شويه من الزيتون وشويه من الطماطم نقلبهم مع بعض. اوكي. دي الزيتونيه دي عباره عن طماطم وزيتون بس. ماشي. احنا بنحاول نوري مشاهدينا بس احنا مجهزين ومظبطين كميه منها ومسويينها. دلوقتي عرفنا المقادير وعرفنا الحشوه وعرفنا طريقه التسويه. اوكي. ده كده بالشكل ده كده معانا حشوتين، معانا زيتون وطماطم، ومفيش مانع برضه نديها شويه من الزعتر. يا جماعه عجينه سهله وما بتاخدش وقت وهترضي حبايبنا واطفالنا برضه. اوكي. طب نبدا نحشي. نبدا بقى نحشي الفطار بتاعتنا. طب احنا عايزين الطبق ده هنا عشان نشوف. ماشي مفيش مشكله. نشيله. دي الزيتونه بتاعتنا، الزيتونيه بتاعتنا هنبدا نحشيها بالشكل ده. نقفلها كده اهو. القطايف شويه زي القطايف. دي زي القطايف. ايوه زي القطايف او زي السمبوسه بالشكل ده. ناخد واحده كمان. عايزين كذا شكل ولا الشكل ده بس؟ لا في كذا شكل. ايه في خلوها كده مدوره بس ممكن تخليها مدوره بس كده اهو زي البيتزا صغيره. ايوه. وبعدين بتقفليها كده بالشكل ده، بيبقى شكلها ظريف وممكن اطفالنا يحبوها. اوكي ماشي. وهنبدا نحشي برضو واحده من الجبنه. ممكن اقول لكم على حشوه كمان، لبنه وزعتر وزيت زيتون. ممكن هي دي لو حبيتي انت تديها زيت زيتون الجبنه نفسها مفيش مشكله. اللبنه مع المناقيش بتبقى اعتقد ليها رونق اخر. اللبنه مع الزعتر وزيت الزيتون بتبقى حلوه قوي. الشكل ده برضو دي بقى الجبنه ودي زيتون. نحشي واحده كمان من الجبنه. مش مشكله ممكن نفرد غيرها. لا انت اعملها بقى. مفيش مشكله. دي كمان واحده من الجبنه. اوكي. هتتقفل كده ونجيب دي كده اهو ونقفلها معاها كده اهو. زعتر بقى عشان بحب الزعتر. يبقى كده حشينا الزيتونيه. زعتر وحشينا الزعتر ده مش منفوش سمسم. الزعتر ايه ده؟ لا مفيش مشكله هنعمله. الزعتر هنعمله بقى مناقيش ونفس العجينه دي كده اهو. اوكي ماشي. الشكل ده اللي احنا عايزينه. ماشي. وبعدين نحطها في قلب الصاج. دي انا بقول عليها بقى ان هي تبقى زي البيتزا شويه صغيره. بالظبط. زي فعلا في الزعتر بتبقى احسن. واللحم بعجين كمان. واللحم بالعجين برضو. اللحم بعجين يا اشرف بيبقى بيحط فيه السماق. بيحط فيه سماق بيزود التست بتاعه بيبقى قوي شويه. لما بنحط سماق في الاكل خاصة الأكل اللبناني أو السلطات بيقوي تيست الأكل، بيخلي تيست الأكل قوي شوية. اوكي. ده بالنسبة للمناقيش. وبعدين هناخد شوية بقى من الزعتر اللي احنا عاملينه ونبدأ نفرده على العجين بتاعنا اللي هو خمر. اوكي. تبقى حلوة قوي طعمها. وهيبقى طعمها لذيذ قوي مع الزعتر. بتتباع القطعه بشوي شويه. عايزين نشوف بقى الجاهز في المطعم. اوكي. وهنبدا بس شويه من زيت الزيتون كده نبدا نلمع بيه الايه فطائر الجبنه بتاعتنا.
ماشي بالشكل دوت. كده كده الزعتر واخد في زاد في زد في واخد الزعتر، ده الشكل النهائي بتاعنا. واحنا مجهزين شويه من الفطاير برضو. انا عايزه الصينيه اللي تحت دي، ماشي. الصينيه اللي تحت دي انا شايفاها. ايوه هي دي. ايوه وده الشكل النهائي. وده الشكل النهائي للفطائر بالجبنه. ده لكم فين؟ ده الشكل النهائي للفطائر. طيب دي اللي مقفوله دي بايه دي؟ دي جبنه بالجبنه. ودي ده المناقيش. ودي المناقيش. ودي يعني حاجه سهله وجميله، وتقدر الست البيت تعملها، مش مكلفه في الوقت ولا في الفلوس كمان، وتقدر تعملها لحبايبها في الرحلات وفي المدارس وكده. ميرسي ليكي اشرف، وان شاء الله تبقى معانا السبت الجاي وحاجه كمان جميله ومفيده دايما. ان شاء الله بالهنا والشفاء. ميرسي ليكي اشرف. نشوف فاصل ونرجع لكم مره ثانيه.